جهزنا cheese، الجبنة البيضاء والرمان. هلا ضل الصوص، بعدين حنطبق كل شيء على بعضه. فزي ما حكيت لكم، اول شيء في عندنا كاتشب. طبعا عمر قبل شوي بيحدثني كمية منيحه، بيقول لي ميس بدي افهم شغله، انت ليه بتعملي عزايم بالبيت؟ يعني ليه ما تجيبي جاهز او مثلا نطلع برا، مش يمكن اخف؟ فبحكي له انا يعني انه حلوة بتضل عزايم البيت، فيها روح، بالذات اذا ما في اعداد كبيره، يعني ما في load. انا ما بعرف، بميل هيك انه يكون جمعه حلوة بالبيت وادوق الناس اكلات طيبين من ايدي، بحسه احلى. انتم شو رايكم؟ يعني هو كله منيح، بس هيك انا بحب. حطيت هون مايونيز وكاتشب، هنحط خل وكمان رشة فلفل اسود خفيفة لطيفة، ما تكتروش عشان ما يطلع بحرق. يعني هلا بصير اعطف. عندنا كمان ملح، ما بدنا نكتر كمان لان هالجبنة فيها ملوحة، بس شوي يعني. okay، اذا حبيتوا بودرة ثوم it's optional وما تاخذوا كتير. يعني المعلقة راح اخذ هيك بايد المعلقة، يعني دوب رشة رشة، شو بدي اقول لكم، خفيفة كتير عشان ما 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 ايش مش عارفة، عشان ما يصير طعم الثوم قوي. بابريكا عندي ضل شوي، ححطهم كلهم، نزلهم. خلصنا مايونيز، كاتشب، البهارات اللي حكيت لكم عنها. في ناس بحطوا mustard، في ناس لا، بس انا مش كثير يعني بحس ال mustard مناسب لها. حنخلط، طبعا رح يكون لون pinkish، شايفين؟ وهي الكمية اللي تقريبا 5 معالق كبيرة حتكون كافية للسلطة اللي أنا عاملتها. هلا حنبدأ نطبق السلطة. يلا نكمل الإبداع، متحمست لها كثير لأنه عن جد مشتاقة لها هاي السلطة. عندنا هون خس iceberg فرمناه فرمة متوسطة، رح نحط عليه أول شيء فلفل، فليفلة أنا بسميها، فلفل حلو ملون. إيش عندكم ألوان حطوا. هاي خس والفليفلة. واضح التصوير؟ استنى هيك اوضح، حتشوفوا السلطة مش حتشوفوني. طيب هلا في عنا هون بندورة cherry وخيار. طبعا بتقدروا تقطعوها البندورة cherry، بتقدروا لا، بس انا بفضلها تضلها زي ما هي. okay، خيار مقطع slices كمان نوزعه. يعني هي سلطة خفيفة وصحية تحسوها. هلا بهاي المرحلة بس حطينا كل الخضرة بننزل الصوص، بتقدروا تخلطوه وبتقدروا يكون يضل على الوجه. هحاول اوزعه قد ما بقدر زي هيك. yummy. يعني انا حاسه انه لازم اكثر، بس بديش يطلع الطعم كثير قوي ومزعج. okay هيك وزعناه. شو رايكم احركها لحتى هيك ندوق النتيجة ونشوف كيف حتكون؟ حاسه رح يطلع يعني شكلها احلى ومتناغمه اكثر اذا حركناها. هنجيب ال whisk وارجع لكم الكفكير. يلا نبدا نحركها. يعني هاي وصفات ان شاء الله رمضان جاي عن جد بتفيدكم، حاولوا سيبوها، بحاول انا اكتب لكم اياها كمان. شايفين كيف هيك نحرك، بيعطي نكهة لكل الخس كمان عشان ما يكون متركز تحت. خلي كل الخضرة تنسجم مع بعضيها وتتجانس مع الصوص. تخيل هيك اكيد رح تطلع اطيب. okay يعني ممكن على فكرة اذا عندكم ذره تقدروا تحطوا ماشروم. دايما السلطات بحسها هيك friendly، يعني ابدعوا زي ما بدكم، مش كتير بتركزوا. بتذكر هلا والله وانا عم بعملها بتذكر شو كانوا يحطوا عليها عندنا بالمطعم، كانوا يحطوا اناناس، slices of اناناس. هلا شو هجيب شوكة. okay هاي ال cheese حنزلها على الوجه، نوزعها قد ما بنقدر. oops يا سلام. okay ونزينها بشو؟ برشة الرمان الخطيرة. والله الله، يعني شوف هاي في رمان، يعني الفكرة فيها يكون اشي شوي sweet. كنت تحط strawberries او رمان او بنات بدكن اياه. ها خلص يلا كله روح هيك تمام. حزبطها بصور لكم اياها. يلا I love you. شوفوا لي الابداع، هي النتيجة النهائية والطعم خرافي. Must try must try. شوفوا لي الابداع، هي النتيجة النهائية والطعم خرافي. Must try must try. شوفوا لي الابداع، هي النتيجة النهائية والطعم خرافي. Must try must try. شوفوا لي الابداع، هي النتيجة النهائية والطعم خرافي. Must.